صباح الفل عليكم، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بقى يا ست الكل، نزلتي العيال المدارس؟ عملتي اللانش بوكس؟ شربتيهم اليانسون او كوبايه اللبن؟ عملتي الكورن فليكس؟ عملتي السندوتشات؟ حطيتي الفاكهه؟ يلا هتدخلي بقى، خلاص هم نزلوا، هتدخلي بقى على الشقه والمواعين والطبيخ والحاجات اللي ما بتخلصش دي، اللي هي بصي الواحد بيبقى نفسه يقول ان هي ملهاش اي 30 لازمه، بس في الحقيقه هي مهمه، وده روتيننا اليومي كل يوم. بس انتي بتقولي الكلام ده ليا يا نهى؟ عايزه اقول لك قبل ما تبداي بقى الحاجات اللي وراكي، تعالي كده رواقي على نفسك بقى، اعملي كوبايه كابتشينو، اعملي لك نسكافيه، قومي اعملي حاجه حلوه. زي ما انا كده نفسي هفتني على حاجه حلوه، قلت لا، انا لازم اشوف نفسي برضو شويه واعمل اي حاجه حلوه. عندي لفه الجلاش دي زي ما انتم شايفين كده، كانت في الفريزر، طلعتها. حبه بقى اي حاجه عندك، حبه بندق، حبه سوداني، زبيب، جوز هند، اي حشوه عايزه تحطيها حطيها من غير حشو، ولا يهمك ولا تزعلي ولا يكون على بالك خالص، عادي جدا. اعملي شويه مهلبيه، شويه كاستر، يعني الحشوات متعدده وكتيره قوي. والله بقى لو عندك نوتيلا بقى وتظبطي مع كوبايه النسكافيه بتاعتك، اوعى وشك. وهنا عندي شويه السمنه زي ما انت شايفه كده، شويه سمنه، حطي عليهم معلقه سمنه بلدي، ما عندكيش مفيش مشاكل. يلا بينا، هي وصفه بسيطه سهله ما فيهاش اي حاجه، يلا بينا نعملها مع بعض. يلا بينا كده. لفه الجلاش معانا اهي زي ما انت شايفه، انا هفتحها معاكي. كانت عندي في الفريزر طبعا، ولو عندك يعني نص لفه برضو شغال تكفي بيها. هنا زي ما انتم شايفين كده، ده بندق على زبيب على شويه مكسرات، اي حاجه حطيها عندك زي ما انا بقول لك كده، مفيش اي مشاكل. انا لقيتهم كده، انا كنت شايلهم في التلاجة، فلقيتهم فيهم رطوبه شويه، قمت محمصاهم على النار. مش عايزه اقول لك ريحتها عامله ازاي، ريحتها جباره. نجيب بقى الصينيه بتاعتنا ونبتدي الشغل. جبت كده الصينيه بتاعتي زي ما انت شايفه، مفيش اي مشاكل. لو انت عايزه تعمليها بايركس اي حاجه يعني مفيش اي مشكله. هجيب بقى السمنه بتاعتي كده وادهنها. ادهنيها كويس بس لازم، عشان ما تلزقش معاكي وتبقي مأمنه نفسك، لان طبعا يعني الجلاش مش هيتحط فيه ورق زبده. بسم الله الرحمن الرحيم. بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. عندي بقى هنا كده الجلاش زي ما انت شايفه، حطي رقين رقين. انا حقيقي الصينيه كبيره، فانا هحط اللفه كلها. انت بقى عايزه تعملي نص لفه، عايزه كده يعني حسب ما انت عايزه. اهو بسم الله الرحمن الرحيم. هحط نصها كده. بس طبعا اهم حاجه لازم تدهني بين الرقات، ده شيء مهم جدا في الوصفه دي معانا. انا بحط رقتين كده، بطلعهم من الجناب شويه عشان بعد كده اقفل عليهم. اهو بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. وتبداي تحطي رشه سمنه بسيطه او دهنه سمنه بسيطه، ما تكتريش عشان ما تجزعش معاكي، عشان لسه طبعا هنحط السيرب بتاعها. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو كده. هي دي صراحه الجلاش من اسهل الوصفات، سواء هتعمليه حلو سواء هتعمليه حادق، فبتبقى وصفه ناجحه معاكي وممتازه وطعمها روعه، واعتقد مفيش حد ما بيحبهاش يعني. اهو كده. يا رب تكون الكاميرا بس موضحه معايا. وطبعا بعد ما بتخلصي لازم تقطعيها، سواء برضو هتعملي حلو حادق، هو نفس النظام، هو التكنيك فيها واحد، ما فيهاش اي مشكله. هحط رقه تانية بس كده، وابدا ان انا انزل بالحشوه بتاعتي. اهو زي ما انت شايفه كده. لو تلاحظي انا بعملها عكس عكاس، عشان ايه؟ الحشوه تبقى كلها محكمه، ما تبقاش حاجه تنزل من الجناب ولا اي حاجه. اهو كده. ابدا انزل بقى بالحشوه بتاعتي كده زي ما قلت لك. اي حشوات عندك بقى هتبقى جميله، وبرده يعني على فكره انا بحبها ساده، بتبقى حلوه جدا وبيبقى طعمها جميل. هنزل بقى بالنص التاني كده اهو. عادي لو واحده اتقطعت معاكي ولا تتضايقي ولا تزعلي، عادي جدا، كملي ولا اكنك شفتي حاجه. بصي
بصي كده خلاص انا عملت الطبقات وهي بالشكل اللي انت شايفاه ده كده معانا. هبدا بقى لازم اخر طبقتين هتحطيهم او اللي هم هيبقوا في الوش فوق يعني يكونوا ما فيهمش حاجه متقطعه، ودي اهم حاجه. اهو زي ما انت شايفاهم كده هبدا كده ان انا اخدهم وانزل بقى الطبقات اللي انت شايفاها في الجناب دي. بصي الطبقات اللي خارجه دي هبدا بقى ان انا انزلها كده من تحت واقفلها اكنها على شكل فطيره. خليكي معايا كده هتشوفي معايا دلوقتي. انا حطيت طبقه اهو بالشكل اللي انت شايفاه ده، هحط كده في الناحيه التانيه وهبدا بقى. خليكي كده ركزي معايا بقى هنا كده. هبدا ان انا اخدها كده، بصي امسكها كده دي كلها واقوم منزلاها لتحت اهو. بصي هعمل كلها كده زي ما انت شايفه عشان تبقى محكمه معايا. هعمل لك كده واحده تانيه تاخديها كده وتقومي منزلاها لتحت اكنها كده ايه شكل فطيره. هكملها الباقي كده بنفس الطريقه. بصي كده عملتها كلها اهي بنفس الطريقه زي الفطيره انت شايفاها معايا كده. هجيب بقى الطبقه الاخيره، انا قلت لك خلي 3 طبقات. الطبقه الاخيره بقى كده اهو، وبرده هقفل بيها الجناب. يعني بصي مش عايزه اقول لك بقى شكلها تحفه. وهبدا بقى ان انا اجيب المقص بتاعي وابدا اقطعها. انا بحب اقطع يا جماعه بالمقص، انت على حسب ما انت متعوده. شوفي انت عايزه تقطعيها بايه اهو. بصي انا قطعتها بالشكل اللي انت شايفاه ده كده اهو. بصي بحب انا اقطعها يعني تغيير، انا على طول بقطعها اللي هو القطع الصغيره. المره دي اهو زي ما انت شايفه كده مثلثات كبيره، كل واحد ياخد له مثلث وايه وكده 100 100 وطالعه روعه. هبدا احط بقى على الوش السمنه، لازم طبعا عشان تحمر. وطبعا لو انت عاملاها حادق بتتسقي بالبيض واللبن اهو كده بالشكل اللي انت شايفاه ده. عايزه تحطي على وشها اي حاجه بقى يعني ممكن تحطي سمسم، ممكن تحطي لو حبه البركه، بس حقيقي يعني انا بحبها ساده. ممكن مكسرات برضو بس انا عشان محمصاها فحطيتها كلها جوه عشان ما تتحرقش معايا. اهي خلصت معايا بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. هدخلها بقى الفرن هوريها لك لما تخرج. وده السيرب اللي انا عاملاه. انا بحب اعمله وبحطه يعني اما يخلص بيكفيني بقى، يعني ممكن يكفيني شهرين 3 على حسب الاستخدام. وبخزنه في الفريزر. عملته معاكم قبل كده بيبقى جميل جدا. بتعمليه بالعسل وبالسكر وبالعسل الجلوكوز ده مهم جدا فيه. وطبعا ما ننساش عصرة الليمونة والفانيليا. هدخلها بقى وارجع لكم تاني. كده انا حبيت اوريها لك وهي لسه جوه الفرن. بصي الجمال، بصي ايه الجمال ده. بصي الجلاش طلع عامل معانا ازاي. مش عايزه اقول لك على جماله وعلى طعامته. بجد جربيه بالطريقه دي بنفس التقطيع بنفس الحركات اللي انا عملتها دي، هيعجبك جدا. هننزل عليه بقى هو لسه طالع من الفرن زي ما انت شايفه كده. هنزل عليه بالعسل بس ما تكتريش يعني عشان ايه ما يجزعكيش. زي ما انت شايفه كده. عايزاه مقرمش سيبيه مكشوف ما تغطيهوش. عايزاه طري غطيه شويه قبل ما تاكليه. عايزه بس اوريك لك القطعه كده. انا طبعا هاكله لما يهدى شويه، بس عايزه اوريلك القطعه قد ايه متماسكه قد ايه جامده. ثانيه واحده كده معايا. بصي بقى كده خليكي معايا انا هطلع لك قطعه. بصي طريقه التقطيع دي هي ما شاء الله يعني طالعه. بصي زي ما انت شايفه كده. بصي السمك بتاعها وشكلها زي بتاعت بره بالظبط. وعايزه اوريها لك من تحت كمان. بصي محمره ازاي. جربيها بالطريقه دي وبنفس نظام التقطيع ده هتعجبك جدا. اي حشوه هتحطيها هتمشي معاها. عايزه تعمليها ساده بتبقى جميله جدا. لو عجبك الفيديو ما تنسيش الشير واللايك والكومنتس والحاجات الجميله التشجيعيه دي. بحبكم في الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.